دلوقتي هنبدا الجزء العملي مع بعض. معاكم يا محمد عماد. اول حاجه هتعرف على الخامات بتاعتنا. انا التكسبون اول حاجه، السلفونيك، ملح الطعام عشان ارفع اللزوجه، معايا العطر بتاعي تايلوز صيني، صوديوم هيدروكسيد عشان اقدر اعادل السلفونيك، السيل ستابلايزر طبعا ده رافع اللزوجه في نفس الوقت بيثبت الرغوه، طبعا الماده الحافظه بتاعتنا. احنا كميه الميه عندنا كلها 465 جرام ونص، هناخد منها جزء نخليه بره. الجزء اللي سبته بره ده بسيبه عشان ادوب التايلوز الصيني وفي نفس الوقت ادوب ملح الطعام. السلفونيك بالنسبه لي 15 جرام، هبدا احطه على الميه. طبعا السلفونيك ده 80%، وهبدا احط تحت القلاب بتاعي. طبعا هحاول على قد ما اقدر ان التقليب بتاعي يكون واحده واحده بحيث ما يخشش هوا كتير عشان اقدر اشوف الشفافيه في الاخر واقدر اقيس الكلاود بوينت بتاعتي بسرعه. طبعا هستنى لحد ما السلفونيك يدوب، بعد كده هبدا اعادله بالصودا الكاويه. بمجرد ما اعادله هبدا بعد كده احط التكسبون بتاعي، التكسبون يدوب خالص، ابدا احط اضافاتي، ادوب التايلوز كميه من الميه واضيفه. بعد كده احط لسه ستابلايزر، احط العطر، احط الماده الحافظه. طبعا الاضافات دي كلها ممكن يعني تتغير عادي، مش لازم امشي بنفس الطريقه بالظبط. الحاجات دي كلها ممكن تتغير، مفيش اي مشكله فيها خالص، تمام. بس اخر حاجه بحطها خالص ملح الطعام عشان ارفع اللزوجه في نفس الوقت اقدر ان التقليب بتاعي يبقى كويس. اخد جزء من كميه الميه اللي انا سبتها بره وهدوب فيها صوديوم هيدروكسيد. كميه صوديوم هيدروكسيد عندي 3 جرام. طبعا مش لازم تبقى 3 جرام بالظبط، يعني ممكن ياخد اكتر او ممكن ياخد اقل على حسب حته التعادل. مجرد ما اوصل لنقطه التعادل فكده بوقف اضافه صوديوم هيدروكسيد. انا هبدا ب 3 جرام وهبدا اعادل بالصوديوم هيدروكسيد. طبعا في اول الفيديو خالص انا عرضت الصوديوم هيدروكسيد بس هو كان بوتاسيوم هيدروكسيد مش صوديوم هيدروكسيد. هل انا اقدر اعادل السلفونيك بوتاسيوم هيدروكسيد؟ اقدر عادي جدا، ولكن انا هبدا اشتغل بالصوديوم هيدروكسيد زي ما بنشتغل في الطبيعي يعني. اخد منه 3 جرام. كده انا وزنت ال 3 جرام بتوعي. هبدا بقى اعادل السلفونيك مع الصوديوم هيدروكسيد. طبعا احنا كلنا عارفين ان الصوديوم هيدروكسيد تفاعل مع الميه هو تفاعل طارد للحراره، يعني عكس الملح الليمون. ملح الليمون بيمتص الحراره، فعشان كده لو انا بدوب ملح الليمون بلاقي ان الحاجه اللي بدوب فيها ملح الليمون في الميه بلاقي ان هي بتبقى ساقعه، انه التفاعل موصل الحراره. عكس الصوديوم هيدروكسيد تفاعل طارد للحراره فبحس بسخونيه وانا بقلب. دلوقتي هبدا اعادل واظبط البي اتش بتاعتي. هشتغل بالاثنين، هشتغل بره البي اتش وفي الاخر خالص هاكد البي اتش بتاعتي بالجهاز. لسه البي اتش احمر قوي، هبدا احط صودا تاني. احاول على قد ما اقدر وانا اعادل واحده واحده بحيث البي اتش ما تطلعش مني، توصل ليها تبقى قلويه، فاضطر ان انا احط بعد كده سلفونيك مره تانية. احنا كده وصلنا البي اتش تقريبا 7. هبدا ااكد البي اتش بتاعتي بالجهاز. طبعا الورق بيبقى دقيق جدا ولكن مش زي الجهاز، فيفضل ان انا اشتغل بالاتنين، ورق وفي نفس الوقت ااكد بالجهاز. دلوقتي البي اتش 7 و8 بدات تنزل مره تانية. البي اتش بتاعي تقريبا دلوقتي 6 و2. طبعا ممكن اوصلها ل7 واحطها نقطتين صوديوم هيدروكسيد، نقطتين بالظبط، لكن انا اوصلها ل7. احنا كده خلصنا خطوه التعادل. هبدا بقى ان انا احط التكسبون بتاعي يدوب واحده واحده، ومجرد ما يدوب هبدا بقى اضيف اضافاتي. انا كميه التكسبون عندي 5 جرام. انا هشتغل بتكسبون صيني، هاخد منه 5 جرام. كده تقريبا اخدت 5 جرام من التكسبون الصيني. استنى لحد ما يدوب. احنا دلوقتي دوبنا التكسبون، هبدا بقى احط اضافاتي. ممكن ابدا باي حاجه عادي، سواء نباتين، ماده حافظه، او ابدا بالعطر او ابدا بالسيل ستابلايزر، مفيش مشكله خالص يعني. اول حاجه احط الماده الحافظه بتاعتي 1 جرام. طبعا بنستخدم نباتين. بعد كده اخد جزء من كميه الميه اللي انا سبتها بره وهبدا ادوب فيها التايلوز. انا كميه التايلوز عندي نص جرام. طبعا احنا في التركيبه دي هنعتمد على التايلوز وعلى الاس ال ستابلايزر في رفع اللزوجه وعلى ملح الطعام، طبعا حاجه اساسيه يعني. احنا في الطبيعي ان احنا بنحط كميه التايلوز تكون حوالي 2 من 10%، يعني تقريبا بتبقى حوالي 1 جرام في النص كيلو، لكن احنا المره دي هنحط نص جرام فقط لا غير من التايلوز، وهنعتمد ان الاس ال ستابلايزر عارفها مع اللزوجه. هاخد نص جرام من التايلوز. طبعا في انواع كتير جدا من التايلوز بس احنا هنشتغل بالصيني اللي هو الاتش بي ام سي. هدوب التايلوز. طبعا لازم اقلبه كويس جدا في الميه عشان ما يكلكعش مني. طبعا برضو التالوز ما ينفعش يتعرض لبي اتش عاليه عشان هيجزم معايا، فدايما احاول ان انا ادوب التالوز وسط في الميه يعني. واما اجي احطه في وسط تكون من 4 كده لحد 7 بحيث هو يقدر يستحمل معايا بي اتش.
هبدا احط العطر بتاعي 1 جرام. انا هحط عطر ليمون اخضر. طبعا العطر ممكن احط 1 من 10 او 2 من 10 على حسب طبعا المذيبات اللي موجوده، هل هتقدر ان هي تدوبه ولا لا. انا كده هبدا احط الاس ال ستابلايزر. الاس ال ستابلايزر عندي في النص كيلو هحط 2 جرام ونص، يعني نسبته نص في المية. طبعا الاس ال ستابلايزر ماده ممتازه جدا في ثبات الرغوه وفي نفس الوقت في رفع اللزوجه. احط 2 جرام ونص. دلوقتي فاضل لي فقط ملح الطعام مع كميه الميه اللي باقيه، فاضل لي 7 جرام ونص مع كميه الميه بتاعتي. هبدا احط اللون دلوقتي. هحط لون اخضر، ممكن اغمقه اكتر من كده برضو. تمام كده اللون مناسب جدا. هبدا ادوب بقى ملح الطعام في كميه الميه اللي باقيه عندي. 7 جرام ونص ملح طعام في كميه الميه اللي باقيه. طبعا ممكن استخدم صوديوم كلورايد او مغنيسيوم سلفات اللي هو الملح الصخري، مفيش اي مشكله خالص، ممكن استخدم ده او ده. كده الملح بتاعي ده تقريبا بنسبه 99%. هبدا دلوقتي اضيفه بقى للباتشه بتاعتي. طبعا وانا بضيف الملح هي طبعا اللزوجه بدات تعلى معايا. طبعا الملح ماده اساسيه في ان انا ارفع بيها اللزوج، في نفس الوقت ماده اساسيه اعمل صابون تكون لزوجته عاليه وبتكلفه كويسه. هل اقدر اعمل صابون سائل من غير ملح؟ ممكن طبعا، بس هتكون تكلفته عاليه جدا. لما بنحاول نعمل صابون تكون تكلفته قليله جدا في نفس الوقت يكون جوده كويسه. انا كده خلصت التشغيله بتاعتي. ده كده الصابون بتاعي. طبعا لو عايز ازود اللزوج على كده اقدر ازودها عادي، مفيش اي مشكله خالص. عندي اكتر من طريقه اقدر ارفع بيها اللزوج. ممكن ازود تكسبون. احنا مثلا حاطين في التركيبه دي 1% تكسبون، يعني 5 جرام تكسبون. انا لو رفعت التكسبون ل 10 جرام ورفعت الملح مثلا ل 1.7 من 10 او 1.8 من 10%، ساعتها اللزوج هترفع معايا. ده كده حل. ممكن حل تاني ان انا بدل ما اخلي التالز 1 من 10% اخليه 2 من 10%، يعني بدل ما احط تالز نص جرام احط 1 جرام. طبعا ممكن بقى استعين خامات تانية خالص بس هترفع معايا التكلفه، زي الكمبرلان والبتاين. كل الحاجات دي طبعا تديني رغوه كويسه جدا وتنظيف كويس جدا، وفي نفس الوقت هترفع معايا اللزوج. دلوقتي احنا هنقيس مع بعض الفوم بتاع المنتج ده ونشوف ارتفاع عمود الفوم هيبقى قد ايه. رغم ان المواد الفعاله بتاعته هنا قليله، لكن احنا عايزين نقيسها عشان نشوف تاثير الاس ال ستابلايزر على الرغوه. دلوقتي انا خدت 200 مللي ميه في السلندر بتاعي. 200 مللي ميه دول هبدا احط عليهم 1 جرام من المنتج بتاعي. بعد كده ارج المنتج 10 مرات بحيث ان انا اشوف ارتفاع الرغوه بتاعي بقى قد ايه. هستخدم الجلافز بتاعي. طبعا الاقي الارتفاع مدى الرغبه بتاعي تقريبا عند 450. طبعا ده بالنسبه لمدى الفعاله المحطوطه، فده حاجه كويسه جدا يعني. فاحنا كده نقدر نعتمد على المنتج ده ان احنا نعمل صابون يكون جودته كويسه وفي نفس الوقت تكلفته قليله جدا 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 يعني. وكده احنا خلصنا المنتج بتاعنا النهارده. طبعا كل الخامات اللي احنا اشتغلنا بيها دي متوفره في السوق الكيميائي، تقدر تحصل عليها اونلاين توصلك لحد البيت. ان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد.